السلام عليكم، نتمنىكم بخير وعلى خير. اذا على بركة الله، كيف كتشوفوا هاد القنيطرات ديال النخوه شي حاجة top du top. اذا على بركة الله، بالنسبة للثوب فهو satin de soie première qualité، première du choix، شي حاجة روعه. taille standard كتلبس ال S، ال M، ال L، double XL و 3 XL. شوفوا لي اللون، يا سلام، شي حاجة رائعه، شي حاجة ديال النخوه صراحه. الخدمة متقونه، الثوب ما نشكروش ليكم صراحه، شاكر راسو. الخدمة كيف كتشوفوا بزواقه المعلم، شي حاجة ديال الفريع. هذا اللور ديالها. اذا هذا اللوين الاخر. اذا الثوب راه زعما مبين راه qualité، يعني شي حاجة ديال الفريع صراحة. راه الكميم دايرين كاملين بزواقه المعلم بحال هكا، يعني شي حاجة زوينة، شي حاجة ديال، وفيهم فتيحات في الجناب، في التحت فيهم فتيحات صغار. هذا اللوين الثالث، ولكن مختلفين في الثوب. هذا الثوب مختلف عليهم، هذا كيبان الثوب محفر، هو زواقته منه فيه، يعني حتى هو رطب. شي حاجة زوينة صراحة، شي حاجة ديال الفريع. كيف قلت لكم كتلبس ال S، ال M، ال L، double XL و 3 XL. اذا اللي بغات شي وحده ما عليها يتواصل معايا في الواتساب او على الخاص، ومرحبا والف مرحبا. هذه حتى هي مزوقه وخدمناها بهذا الازرق، هذا داخل فيها نيت الازرق هو باش خدمناه. اذا شي حاجة زوينة، شي حاجة يعني شي حاجة شاكرة راسها، ما نحتاجش نبقى نشكر فيها. الا لبستي عرفتي اشنو لبستي. الخدمة متقونه، الثوب خطير والله العظيم. عرفتي الملمس ديالو حرير تبارك الله ما شاء الله، اللهم بارك. يعني اللي لبستهم بصحتها. اذا مرحبا والف مرحبا.